السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم من جديد في قناة صفي عدنان للتريكو الآلي. أولا أريد أن أرحب بكم جميعا وأشكركم. في الحقيقة ما زالت رسائلكم تتوالى علي في الميسنجر وفي غيره من وسائل التواصل، وفي الحقيقة يعني أدهشتموني كثيرا، وبقدر ما أنتم فرحون بي فأنا أيضا فرحة بكم. وأخص بالذكر الكثير من، يعني لا أستثني أحدا، ولكنني يعني أود أن أخص بالذكر أخواتي من الجزائر اللواتي يعني أدهشنني بالفعل. والله أدهشتموني يعني بفرح وترحاب لا حول ولا قوة إلا بالله. هذا ما أستطيع أن أقول، والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، التي أتم علينا هذه النعمة، نعمة الأخوة والمحبة والصفاء والتعاون. فالحمد لله رب العالمين. كما أشكر متتبعاتي أيضا من البيرو، وهم كثر أيضا. ففي الحقيقة ماذا أقول لكم؟ جزاكم الله خيرا، ومرحبا بكم دائما على قناة صفية عدنان. آه، اليوم أيضا جئتكم بحافة، لأنني ظللت هذه الأيام أجرب في الحواف، خصوصا أنني مللت القديمة، وقلت لماذا لا أجرب وأبتكر إذا أراد الله تعالى حواف أخرى. فبناء على الحافة التي قمت بها الأمس في الفيديو السابق، آه، اشتغلت على حافة أخرى بنفس الحبل، وحصلت على التالي. هذه الحافة كما ترون هي أيضا سهلة وبغرز قديمة جدا. انظروا، كنت قد بدأتها واشتغلتها بهذا الشكل. في البداية اشتغلتها هكذا، فبدت لي هذه الدوائر كبيرة جدا وغير متناسقة، فصغرت العدد حتى حصلت على هذه التي يعني جاءت كأنها عقد صغيرة تزين أسفل أي لباس. انظروا، وهي أيضا بنفس الغرز القديمة التي تعرفونها. كل ما فعلت أنا أنني أضفت غرزة فوق غرزة فوق غرزة لأحصل على هذا الشكل الذي أتمنى أن يعجبكم، وأن يعني أن تغيروا به الروتين القديم. طريقة سأريكم كيف. سألف هذا الحبل بهذا الشكل هكذا، يعني على شكل عقدة أو دائرة صغيرة جدا، ثم أغرس القلابة هكذا، يعني في هذا المكان وفي المكان الآخر هذا الشكل، ثم أضع هكذا، ثم أغرس من جديد في الدائرة الأسفل. هذه الدائرة الأسفل هنا، أغرس هكذا، أغرس ثم أعيد دائما دائرة صغيرة، أترك غرزة وأضع في الغرزة التي بعدها، ثم أغرز من جديد القلبة هكذا، وأترك غرزة أو إبرة وأضع هنا، ثم أغرز في الدائرة، ودائما أترك إبرة فارغة. وأحاول أن أشد الخيط أو الحبل جيدا. دائما ألف الخيط. انظروا، هذا الحبل يكون للفوق ليس للتحت، لأن التحت ستأتي معكوسة.
وأتم السطر. سأرفع هذه الغرز للعمل وأمر بسطرين. ما أردت أن أطيل عليكم لأن السطر الأول يكون بعض الأحيان مستعسرا، فحذفت السطرين. المهم أنني مررت بسطرين. بعد ذلك سأقوم بغرزة الحافة المتعرجة، وذلك أبدأ من الوسط هكذا، ثم أحول 6 غرزات. أحسب 7 غرز، ثم 7 أحملها وأضعها على الأخرى، وأضع التي بجانبها على الأخرى، ثم أحول. عفوا، أخطأت، لم أترك 7. أحمل 8. هذه 7، 8 هي التي أحملها وأضعها هكذا، ثم أحول 6 غرز لتبقى دائما غرزة تفصل بين الحافة، بين يعني الدوائر. وهذه الغرزة تعرفونها، يعني فقط تكرار لا غير. هكذا أترك 1، 6، أحول هذه إلى هنا، أحول 6، دائما تلاحظون أنني أبدأ من الصفر حتى تكون عندي الحافة متوازية، يعني النصف من الصفر إلى اليسار في نفس عدد الغرز من الصفر إلى اليمين والعكس. أحول 6 هنا، ثم أحسب 7 وأستمر وأمر بسطرين. بعد تحويل أول الغرزة سأمر بسطرين. هنا حولت 6، يعني أحمل الغرزة الوسطى وأضع عليها غرزتين من جوانبها، ثم أحول 6 من كلتا الجهتين. أرفع هذه في وضع العمل، ثم أمر بسطرين، ثم بنفس الطريقة، وأنتم طبعا تعرفون الطريقة، يعني فقط الإعادة. سأحول هذه المرة 5، وأستمر هكذا إلى أن أحول كل الغرز على طريقة الحافة المتعرجة. لا أريد أن أطيل عليكم الفيديو، سأعود حين أحول كل هذه الغرز. يعني تماما نفس الحافة المتعرجة، نفس الغرزة. البنات الجدد يمكنكم الرجوع إلى الفيديو، فيديو هذه الغرزة لكي يعني تتعلموها. المهم بعد ذلك، بعد أن أكملت هذا كله، سأعود إلى الغرزة التي عملتها في فيديو آخر، وذلك بأن أرفع هذه
الخيوط وأضعها على التي أمامها من الإبر فقط. أبدأ من هذه ثم دائما أبدأ من الفوق حتى تنتظم عندي هذه الغرز. هكذا، ثم أرفع الغرز هكذا حتى تمر العربة بسهولة، وأشتغل ما شئت من السطور. وها هي الغرزة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.